اليوم والمدينة لها في قلوبنا مكانة. من أجل ذلك قلت يا أكرم الخلق جئنا يوم ذكراك والقلب بالحب والإخلاص إلى جانب نهوى مدينتك الزهراء. يدفعنا وجد وشوق وتحلان لرؤياك. كان اسمها يثرب من قبل هجرتك فأصبحت طيبة من بعد لبنان. كانت كسائر بلدان الدنيا فغدت من بعد هجرتكم تزهى بدنياك. قد أصبحت حرما لما سكنت بها وروضة من جنان الخلد. تعطرت أرضها لما خطوت بها وصار مسكا سراها عند مساك. من أرض طيبة نور عم عالمنا. بشراك يا عالم الإسلام بشراك. فما تجمل رسول الله من خلقه ومن فضائله بعض من سجاياك. إنا نحبك عن بعد وعن كذب وما نسيناك يوما أو سوداء. نعم مكانته التي أعلمنا بها قبل أن توجد الخليقة وقبل أن يولد وقبل أن يوجد آدم بين الماء والطين كما روى الإمام أحمد.